نكملوا l'exercice ديالنا. بالنسبه لا كيسيون اللي ورا الكوفيسيون دو كوريلاسيون قال لك pour analyser chaque série il a considéré dans un premier temps que le trend c'était une courbe. Donc هذا la tendance هو تيقول لك trend او تيقول لك tendance. Donc يرمز ليه البروف بسيتي. Alors elle est utilisée. Donc fait de la question on la considère comme une droite, on la considère comme une courbe. Et donc il y a deux cas possibles parce qu'on peut estimer donc les valeurs de la tendance. Soit on la considère comme une courbe, يعني تكون courbe par exemple بحال هكا. Soit on la considère comme une droite. Donc مستقيم تكون بحال هكا طق une droite. Et donc هنايا باش كنبغي انايا estimer او نحسب دوك les valeurs de la tendance, الا كان courbe كنستعمل la méthode ديال les moyennes mobiles, ou الا كان une droite كندير la méthode ديال moindre carré ordinaire. يعني هنايا شنو كندير CT est égal à T plus B. ونفس كيف ما يسمينا في la question اللي من قبل A ou B ديال les variables x ou y, يعني la relation ما بين y en fonction de x. في هذا le cas غادي نestimer A B la relation ديال la tendance en fonction de temps. Et donc هنايا البروف شنو تيقول لك شوف سوا غادي ندرسو y سوا غادي ندرسو x. مزيان. Et donc هنا ما بقيناش غادي ندرسو y en fonction de x او لا x en fonction de y, ولكن سوا غادي ندرسو y en fonction de temps او لا غادي ندرسو x en fonction de temps. صافي مزيان. دونك على حسب لا كيسيون ديال البروف. دونك باغ اكزومبل هنا البروف لحد الان مازال ما قالش لك اين فاريابل غادي ندرسو، ولكن قال لك شوف الا اعتبرنا لا توندونس سيتي اون كورب دونك شنو غادي نديرو. دونك في هذا لو كا عطيك لي شوا. دونك برومييرمون مويان موبيل كاينين جوج، كاين سوا تيكون عندي لوردر بير سوا تيكون عندي لوردر امبير. دونك شكون اللي كيحدد ليا لوردر هي لا بيريوديسيتي. كيفاش لا بيريوديسيتي؟ بالدارجه هي داك العام ديالي انا علياش قسمته، واش قسمته على 3 واش قسمته على 4 واش قسمته على 2. دونك في هذا لو كا قسمته على 3 دونك كل عام قسمته على 3. 2017 عندي تي 1 تي 2 تي 3. دونك في هذا لو كا جو بونس راهم دي كوادريمستر. دونك قسمته على 3. 2018 قسمته على 3. 2019 قسمته على 3. اي دونك لوردر هنا شنو هو 3 في هذا لو كا ديال هذا ليكزارسيس. بارفوا تيكون عندي دي دوني كي سون تريمستريال ولا راني شحال فيه 4 تريمستر. اي دونك عندي 4 ديال لي تريمستر. دونك راني تنقسمو على 4 ديال لي تريمستر، يعني كنقسمو 4 المرات. اي دونك في هذا لو كا لوردر ديال لي مويان موبيل غيكون هو 4. لو كا باغ اكزومبل جو ترافاي افيك دي دوني كي سون سيمستريال. دونك راني كنقسمو على جوج، السيمستر الاول السيمستر الثاني. دونك في هذا لو كا راه تيكون عندي لوردر كيساوي جوج. دونك حنا في هذا لو كا قسمنا لاني ديالنا على 3. اي دونك لوردر هو 3. دونك دابا فاش كيكون عندي لوردر امبير ما تيكونش عندي المشكل، كنحسب لي مويان موبيل سامبل عادي نيشان ديريكت. الوغ فاش كيكون عندي لوطخ بير دونك كنحسب لي مويان موبيل سامبل، عاد ابخي كنحسب لي مويان موبيل بونديري. صافي مزيان. دونك دابا حنا في هاد لوكا علاش قسمنا لاني ديالنا قسمناه على 3. 2017 تي 1 تي 2 تي 3، 2018 تي 1 تي 2 تي 3 اكسيتيرا. اي دونك هنايا في هاد لوكا قالك في لا كيسيون بلي لا توندونس اون لا كونسيدير كوم اون كورب، وبغينا نحسبو حنايا ديك لا توندونس. اي دونك شنو غادي نستعملو؟ غادي نستعملو لي مويان موبيل سامبل. فوالا حيتاش عندنا لوردر كي داير لوردر امبير، دونك غنستعملو مويان موبيل سامبل دوردر 3. دونك تما في لي شوا راه عطينا برومييرمون مويان موبيل دوردر 2 لا، méthode MCO moindre qu'à ordinaire là حيت حنايا on la considère maintenant اعتبرنا بلي داك لا توندونس اون كورب. مويان موبيل 3 دونك هذه اللي صحيحه. مويان موبيل 4 لا. مويان موبيل بونديري لا حيت قلنا في لوكا ديال امبير ما تنحسبش مويان موبيل بونديري، حتى المويان موبيل سامبل فيه كفايه اوتر لا. دونك صافي مزيان. دونك المويان موبيل دوردر 3. بالنسبه لا كيسيون اللي وراها قال لك لا مويان موبيل سامبل دي فونت اسوسيي او 17 تي 1. دونك هنايا برومييرمون شنو قال لك؟ قال لك حسب لي لا مويان موبيل سامبل ديال لي فونت. دونك دابا حنا في هاد لوكا راه عندنا لوردر تيكال 3. دونك حنايا اصلا غنخدمو باش بلي مويان موبيل سامبل. دونك قال لك هو ديال لي فونت. دونك لي فونت فين هما؟ لي فونت عندي انا هما y تي. اي دونك حنا دابا غادي نشوفو كيفاش نديرو نحسبو لي مويان موبيل ياك ديال دوردر 3 ديال لي فونت. كيفاش نحسبوه يعني في الطابلو، وديك الساعه غادي نشوفوا لا كيسيون حيت في لا كيسيون قال لك غير ديال 2017 تي 1. صافي مزيان. دونك المويان موبيل دوردر 3. دونك نزيدو هنا واحد الخانه ياك نسميوها مويان موبيل. دونك نزيدو هنا واحد الخانه بحال هكا. نزيدو هنا حيت مازال نزيدو نحسبو شي وحده اخرين نشرحوهم حتى هما. دونك عندك هنايا فوالا فوالا
فوالا. دونك عندي هنايا مويان موبيل سامبل دوردر 3 ديالاش ديال لي فونت. دابا ركزوا علياش على إيكغيك. دونك برومييرمون علاش تسمى مويان، علاش تسمى موبيل؟ تسمى مويان حيتاش كنحسب لا مويان. هنا عندي مويان موبيل دوردر 3 دونك غادي نحسب لا مويان ديالاش ديال 3 ديال لي فالور حيتاش لوردر كيساوي 3. وعلاش تسمى موبيل؟ حيتاش كنبقى نتحرك، كنبقى غادي وهابط. باغ اكزومبل دابا عندي بغيت نحسب دابا المويان موبيل دوردر 3 سامبل دوردر 3 ديال إيكغيك ديال لي فونت. اي دونك غادي ناخد، قلنا دوردر 3 دونك غادي ناخد 3 ديال لي فالور الاولين. لوردر تساوي 3 دونك غادي ناخد 3 ديال لي فالور الاولين. وشنو غادي ندير؟ غنحسب بيناتهم لا مويان. دونك شنو غادي ندير؟ ندير 12 زائد 27 زائد 37 ونقسم على اش؟ على 3. دونك شحال كتساوي؟ باش نحسبها في الكالكول، 12 زائد 27 زائد 37 كتساوي قسم على 3. فوالا دونك كتعطينا 25.33. هاد 25.33 فين كنحطها؟ كنحطها في لو سونتر، حيتاش نورمالمون انايا حسبت ديال هاد 3 ديال لي فالور. دونك اوتوماتيكمون الموين ديالهم غادي نحطو هنايا في لو سونتر ديال دوك لي 3 فالور اللي هي 25.33. دابا عرفت فهمنا دابا علاش سميناه موين. علاش سميناه موبيل؟ حيتاش انايا فاش كنبغي نحسب الموين موبيل، الموين الثاني شنو كندير؟ كنهبط اون فالور. اي دونك هنايا خديت 12 27 37. اي دونك انا شنو غادي ندير؟ غادي نهبط، غنزيد نهبط. فوالا غناخد دابا 27 37 72. اي دونك فين غادي نحط عاوتاني لا فالور؟ لا فالور غادي تحط هنايا في هاد الخانه هادي. دونك غادي ندير 27 فوالا 27 زائد 37 زائد 72 مقسوم على اش؟ على 3. صافي مزيان. دونك هادي الا درناها 27 زائد 37 زائد 72 فوالا مقسوم على 3 دونك كتعطينا هي 45.33. دابا الا لاحظتوا واحد القضيه هنايا، هاد الخانه هادي كتبقى خاويه. علاش؟ حيتاش نورمالمون ما عنديش اون فالور اللي كاينه هنا قبل 12. دونك ميمكنش ليا انايا نجمع، مكاينش اصلا اون فالور باش ندير لا موين هنايا. دونك هاد الخانه هادي كتبقى خاويه. دونك كنبقى غادي بلا ميم شوز لا ميم ميثود. دونك هنا عاوتاني كناخد، شنو ناخد؟ غنهبط عاوتاني. دونك شنو يولي عندي؟ يولي عندي عاوتاني 37 72 102. لا موين فين يتحط؟ يتحط هنايا. عاوتاني غادي نهبط لا فالور اللي وراها، شحال هي؟ 72 102 123. ولا موين فين يتحط؟ يتحط هنايا. عاوتاني غادي عاوتاني شنو عندي؟ 102 123 137. نحسب عاوتاني لا موين فين يتحط؟ يتحط هنايا. نمشي عاوتاني 123 137 187. ولا موين فين يتحط؟ يتحط هنايا. عاوتاني 137 و 187 100 والاخر غيتحط الموين هنايا. وهاد الخانه هادي غادي تبقى ليا خاويه حيتاش هنا عندي غير جوج ديال لي فالور. الفالور الثالثه ما كايناش. صافي مزيان. اي دونك في هاد لو كا ديال ديال كورب، يعني on a considéré que la tendance est une courbe où l'ordre, la périodicité est égale à 3, l'ordre qui s'appelle 3. Donc, هادو هما les moyens mobiles simples وهادو هما les valeurs ديال la tendance. Donc, هادو هما les valeurs ديال la tendance. هادي هي C, C2, C3, C4, C5, C6, C7, C8, C9 و C1 ما عنديش. صافي مزيان. دونك تما في لا كيسيون شنو قال لك؟ قال لك la moyen mobile simple des ventes اسوسيي 2017 التريمستر الاول. دونك فين هو 2017 التريمستر الاول؟ 2017 التريمستر الاول هو هذا. فوالا. دونك شحال هي لا فالور ديال الموين موبيل؟ دونك ميمكنش لنا نحسبوها حيت قلنا ما عندناش اون فالور اللي من قبل. اي دونك شنو هي لا ريبونس كوريكت؟ بروف عطي في لا ريبونس كالكول امبوسيبل. دونك لا ريبونس كوريكت هي كالكول امبوسيبل، يعني ميمكنش ليا نحسب هاد لا فالور هادي. صافي مزيان. قالك عاوتاني لا موين موبيل سامبل دي اكس تي اسوسي 2017 تي 2. دابا هنا شنو حسبنا؟ حسبنا الموين موبيل سامبل ديالاش؟ ديال ايكغيك تي. دابا ندوزو نحسبو الموين موبيل سامبل ديال اكس تي حيتاش في لا كيسيون قالك الموين موبيل ديال اكس تي. دونك هنا غادي نحسبو عاوتاني لي موين موبيل سامبل دوردر 3 ديالاش دابا ديال اكس تي. فوالا. دونك ديال اكس تي. دونك دابا نتوما نورمالمون حنا فهمنا لا غولاسيون كيفاش. دونك انا بغيت قال لك هو 2017 تي 2. دونك 2017 تي 2 هي هذه. دونك هنا شنو غادي ندير؟ لا موين شنو غادي يكون هنايا؟ غيكون عندي هاد 3 ديال لي فالور اللي هي 3.2 و 4.8 و 5.1 اللي غادي نحط لا فالور ديالهم هنايا. بالنسبه للخانه الاولى غادي تكون خاويه، وبالنسبه لهاد الخانه هذه اللي هي 2017 تي 2 وهي اللي باغي انا نحسب ليها لا موين موبيل سامبل دوردر 3 ديال اكس تي، غناخذ هاد 3 ديال لي فالور وغادي نقسمهم على 3. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ غادي ندير 3.2 بلس 4.8 بلس 5.1 وغادي نقسمهم على على 3. دونك شنو عندي؟
3.2 زائد 4.8 زائد 5.1 ونقسمهم على 3. فوالا دونك 4.36. فوالا دونك نقولو 37. فوالا دونك 4.37. دونك بالنسبه لي فالور اللي عطيك تما، حيتاش نورمالمون في لي دوني من قبل الا جينا نقراو لي دوني تلقى قال لك بلي شوف راه لي دوني اون ميليي دو ديغرام، وداير لك واحد اللعيبه داير لك فوا 10 أس 3. يعني شنو؟ يعني دوك لي دوني اللي عاطينا هو البروف في دوك لي طابلو راهم ديجا قاسمينهم على 10 أس 3، وتيقول لك شوف راه هادوك اون ميليي دو ديغرام. يعني في بلاصه انا ما نقول لك مثلا 1000 نقول لك شوف راه واحد. انا نعطيك مثلا في الطابلو نعطيك لا فالور 1 ونقول لك في لينونسي ديال ليكزارسيس، يعني في الاول ديك الكتابه ديال ليكزارسيس نقول لك شوف اخاي راه دوك لي دوني سون اون ميليي دو ديغرام. يعني انت ديك واحد راك انت شفتي واحد، ولكن راه عارفها بلي واحد مضروبه في 1000 اللي هي 1000 درهم. صافي مزيان. دونك بحال هكا. دونك داكشي علاش في الريبونس شنو عطينا في لا ريبونس؟ عطينا 400 و 4373 فاصلة 3. حنا لا فالور اللي خرجت لنا شحال هي 4 فاصلة اكزاكتومون. نعطيكم لا فالور اكزاكتومون شحال خرجت. دونك هنا لا موين خرج ليا هو 4.3 6 وحنا غاديين حتى 7. صافي مزيان. اي دونك هاد الفالور هادي الا ضربناها في 1000 شنو غادي تعطينا؟ دونك الا ضربناها في 1000 غتعطينا 4366.67. فوالا. دونك في لي ريبونس شنو عطيك 4373. دونك هنا كاينه واحد لا ديفيرونس، ولكن انا كنظن ان المشكل كاين في لي دوني باغ اكزومبل ديال اكس تي، حيتاش نورمالمون حنا حسبنا دابا لا موين ديال 3 فالور. فوالا الكالكول هادشي اللي عطاتنا. دونك غالبا يكون مشكل في لي دوني. هنايا كاينين شي فاصلات وقيله الله اعلم اللي خصهم يكونوا هنايا واللي غادي يعطيوني ديك لا فالور ديالي اكزاكت. دونك احنا شدينا 3 ديال لي فالور خرجت لنا 4.366 اكسيتيرا ضربناها في 1000 ها لا فالور اللي عطاتنا، ولكن في لا ريبونس كاينه 4373.3. صافي مزيان. دونك هادي بالنسبه لهاد لا كيسيون. دابا هنايا راه لاحظتوا فاش كيكون عندك لوردر او لا بيريوديسيتي امبير ما عندكش المشكل، كتحسب الموين موبيل سامبل نيشان، وداك الموين اللي كتحسب كتجي نيشان لا فالور ديالو كتجي الوسط. صافي. دونك دابا في لوكا نفترضوا معايا دابا باغ اكزومبل نفترضوا معايا ان غادي نحسب عندي باغ اكزومبل لوردر هو 4 باغ اكزومبل. صافي غير افتراض ان لوردر كيساوي 4. اوكي. دونك انا باغ اكزومبل عندي 2017 التريمستر الاول التريمستر الثاني التريمستر الثالث والتريمستر الرابع ديال 2017 باغ اكزومبل. عاوتاني 2018 التريمستر الاول الثاني الثالث 2018 التريمستر الرابع. دونك هنا فاش كيكون عندي لوردر اي 4 دونك هنا عندي واحد المشكل. شنو هو؟ هي برومييرمون خصني نحسب لي موين موبيل سامبل ديالي دوردر 4 و ابري كنحسب لي موين موبيل بونديري. علاش؟ احنا غادي نشوفوا علاش. دابا انا قلنا في الموين موبيل دونك كناخذ دوك لي فالور. عندي لوردر كيساوي 3 ناخذ 3 ديال لي فالور، لوردر كيساوي 2 غادي ناخذ 2 ديال لي فالور. فهاد لو كان عندي لوردر ديالي هو 4. دونك شنو غادي ندير؟ غادي ناخذ 4 ديال لي فالور. دونك غادي تقول لي باغ اكزومبل غناخذ 12 و27 و37 و72 وغادي ندير لا موين. الوغ شنو هو لا موين؟ لا موين هو 12 زائد 27 زائد 37 زائد 72 ونقسمو على ياش على 4. دونك غادي يعطيني واحد لا فالور. ديك لا فالور فين غادي تحط نورمالمون حنا قلنا فاش نحسبوا لا موين لا فالور خصها تجي الوسط. اي دونك غادي تحط لي هنايا جات فهمتي ما جات لا في هاد الخانه لا في هاد الخانه، بحال اللي جات في الخط. مزيان. دونك بحال اللي جات هنايا في الخط. اي دونك هنا لا ميم شوز غنبقى عاوتاني هابط غادي ناخذ 27 37 72 102 لا فالور فين غتجي؟ غتجي عاوتاني في الخط ما تجي هنا لهنا. دونك داكشي علاش هنايا دونك سمحوا لي هنايا كنهضر على هذا هو موين موبيل سامبل دوردر 4. دونك لا فالور الاولى غتجي هنا، لا فالور الثانيه غتجي هنا، لا فالور الثالثه غتجي هنا، لا فالور الرابعه تجي هنا اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك داكشي علاش انا كنزيد نحسب واحد الموين واحد اخر كيتسمى موين موبيل بونديري. وفي هذا الموين موبيل بونديري شنو كندير؟ كناخذ لا فالور اللي كاينه هنا وكنزيد عليها لا فالور اللي كاينه هنا وكنقسمهم على جوج. باغ اكزومبل هاد لا فالور هي ا وهاد لا فالور هي بي. دونك غادي ندير واحد الخانه هنا ا بلس بي سور 2. صافي مزيان. دونك هذا بالنسبه لهاد لا كيسيون. دابا ندوزو للكيسيون اللي وراه. قالك لا longueur de cette série nous oblige de calculer un coefficient saisonnier, deux coefficients saisonniers, trois coefficients saisonniers, quatre coefficients, 8 coefficients. دابا لي coefficients saisonniers اللي كنحسب عقلوا عليها بحال هكا هي انا قسمت لاني على 3 غادي نحسب 3 ديال لي coefficients saisonniers. قسمت لاني على 2 غنقسم نحسب
جوج ديال لي كوفيسيون سيزونيين. قسمت لاني على 4 غنحسب 4 ديال لي كوفيسيون سيزونيين. دونك على حسب لا بيريوديسيتي ديالي. دابا في هاد لوكا شنو عندي؟ انا لاني قسمتو على 3 2017 تي 1 تي 2 تي 3 2018 تي 1 تي 2 تي 3 اكسيتيرا. اي دونك عندي 3 ديال لي كوفيسيون سيزونيين. كون باغ اكزومبل خديت دي تريمستر وقسمتو على 4 غيخصني نحسب 4 ديال لي كوفيسيون سيزونيين، ولكن في هاد لوكا غيخصني نحسب غير 3 ديال لي كوفيسيون سيزونيين. مزيان. الكيسيون اللي وراه قال لك بوغ اناليزي لا سيري دي ديبونس بوبليسيتير. دونك دابا شنو قال لك؟ قال لك شوف انا دابا غادي اناليزي لا سيري ديال لي ديبونس بوبليسيتير اللي هي اكس تي. دونك اكس تي هي لي ديبونس بوبليسيتير. Il va considérer que le tronc CT est une droite. Alors la pente vaut. Donc هنايا شنو قال لك؟ قال لك شوف دابا انا غادي نخدم على اكس تي، على لي ديبونس بوبليسيتير. دونك قول لي شنو هو، يعني قال لك عاوتاني بلي اون كونسيدير كو لا توندونس اي اون دروات. دونك شحال هو لا بونت ديال هاد لا توندونس وشحال هي لا كونستانت ديال هاد لا توندونس. قلنا دابا بالنسبه لا توندونس كاينين دو كا، سوا تيقول لك راها اون كورب دونك كنخدموا بلا ميثود ديال لي مويان موبيل، سوا تيقول لك راها اون دروات دونك كنخدموا بلا ميثود ديال موندر اوردينير اللي هي هادي. دونك عندي سي تي كتساوي ا تي بلس بي. بالنسبه لتي شنو هما لي فالور اللي غادي ناخذها؟ قلتو قبيله كنا درنا y كتساوي ax بلس b. كنا خدينا هنا لي فالور ديال y وهنا خدينا لي فالور ديال x. دابا في هاد لوكا شنو غادي ناخذ لي فالور ديال t. شنو هما لي فالور ديال t؟ اللي هما 1 2 3 4 5 اكسيتيرا. دونك هما هادو فوالا هما لي فالور ديال t 1 2 3 4 5 6 7 8 9 اكسيتيرا. وبالنسبه لهاد لا توندونس حنايا بغينا نخدمو على لا سيري حيت سي تي ما عندناش هنايا. لاحظتو ما عنديش شي فاريابل سميتو سي تي. انا يلاه غادي نيستيمي سي تي شحال كيساوي. اي دونك هنا قال لك خدم ليا باش بلي ديبونس بوبليسيتير اكس. اي دونك هنايا في سي تي غادي ناخذ لي فالور ديالاش ديال اكس اللي هما 3.2 4.8 5.1 اكسيتيرا. باش ندير الشارجور. مزيان. دونك هنا دونك ندوزو فوالا نمسح هاد الجهه هادي، نحسب هاد نمسح هاد لي مويان موبيل. فوالا نحبس هنايا. دونك بحال مثلا كيف ما خدمنا قبيله في لوكا ديال اكس و y كانت عندنا ديك y كتساوي ax بلس b. دونك نفس لا ميثود اللي كنا خدمنا بها قبيله، قلنا بلي a كتساوي هي الكوفاريونس على الفاريونس وكسيتيرا مشينا بقينا غادي خدامين، و b هي y بار ناقص كذا لا ميم شوز. غير في هاد لوكا هادي عندي ليكواسيون ديالي هي لا طوندونس كتساوي at بلس بي. دونك حتى هاد لو كا كيفاش نخدمها في كالكول. نتا باغ اكزومبل عندك كيو سي ام دونك ما غاديش تبقى تخدمها مانيوال حيت غادي تضيع الوقت. كاينه اون فونكسيون في الكالكول اللي كتعاونك باش انك تحسب نيشان لا بونت ولا كونستانت، وراه كاين ديجا الفيديو من قبل شرح فيها هاد القضيه. دونك بالنسبه للتي كناخذ لي فالور 1 2 3 4 5 اكسيتيرا. وبالنسبه للسي تي شنو غادي ناخذ لي فالور ديال اكس تي حيت حنا دابا قالك البروف لا كيسيون باللي كندرسو شنو لي ديبونس بوبليسيتير اللي هما اكس اللي هو 3.2 4.8 اكسيتيرا. دابا نعطيكم غير لي غولاسيون اون جينيرال. دونك هنا الغولاسيون ديال لا بونت شنو هي؟ لا بونت كتساوي هي الكوفاريونس ديال اكس تي تي تي. دونك حيت دابا انا شنو غادي ناخذ لي فالور ديال اكس وغادي ناخذ لي فالور ديال تي. علاش؟ على لا فاريونس ديال تي. وشنو هي الكوفاريونس ديال اكس تي تي تي؟ هي لا سوم ديال اكس تي موان اكس بار تي تي موان تي بار. صافي مزيان. دونك هنا تي بار شنو هي؟ تي بار راه هي لا سوم تي بار هي لا سوم ديال تي تي سور غرون تي. شنو هي لا سوم ديال تي تي سور غرون تي؟ هي 1 زائد 2 زائد 3 زائد حتى ل 9. انا عندي فوالا حتى ل 9. دونك كنجمع لا سوم هنايا. علاش نقسمها علاش على 9؟ اكس بار راه باينه شنو هي لا موين ديالها. لا فاريونس ديال تي دونك انا راه ديجا نقسمت على تي هنايا. دونك بلا نبقاو معطلين صافي راه باينه. دونك تي تي موان تي بار او كاري فوالا. دونك قلنا نقدروا نشروها هادي تولي لنا لا سوم ديال اكس تي تي تي
moins grand T, T bar, X bar, sur la somme ديال TT au carré, moins grand T, T bar, au carré. Donc, أنا شنو خصني نحسب؟ خصني نحسب T bar, خصني نحسب X bar اللي ديجا كنت حسبتها في الأول، وانتوما تخدمو ديجا بالكالكول مهنيين من هاد القضية. دونك إلا كنتي غادي تخدم مانيوالمون، شنو غيخصك دير؟ خصك تحسب، تزيد واحد الخانة هنا اللي تسميها XT TT، وشنو غادي دير فيها؟ غادي دير فيها 3.2 في واحد، هنا عاوتاني 4.8 في جوج، 5.1 في 3 اكسيتيرا. دونك شنو كيهمك هو هاد لا سوم اللي غيخرج لك في الاخر. عاوتاني غادي خصك واحد الخانه اللي تسميها تي تي او كاري. دونك كنقولك الا كنت تخدم مانيوالمون، ولكن في ليكزام ما تخدمش مانيوالمون، ولكن ضروري انك تفهم يعني الحساب مانيوال عاد دوز ديك الساعه الكالكول. دونك تي او كاري، دونك واحد او كاري، جوج او كاري، ثلاثة او كاري، يعني كناخذ لي فالور ديال تي وكندير ليهم او كاري وكنجمع لا سوم ديالي هنا، هو اللي كنحطو هنايا. صافي مزيان. دونك هادي في لو كا ديال لا بونت. بالنسبه للميثود كيفاش تخدم بالكالكول راه ديجا كاينه في هذاك الفيديو الاخر. دونك بالنسبه لبي، شنو هي بي؟ دونك بي هي في هذا لو كا عندي خديت لي فالور هنا ديال اكس، يعني بحال لي اكس راه هي اللي خدات ليا البلاصه ديال ايكغيك، حيت شنو كان عندي ايكغيك كتساوي اكس بلس بي. شنو كنت كندير بي هي ايكغيك بار ناقص ا اكس بار. دونك في هذا لو كا شنو عندي اكس بار حيت هي اللي خدات البلاصه ديال ايكغيك، ناقص ا مضروبه فياش في تي بار، حيت دابا ولات عندي بحال قلتي بلاصه اكس ولات عندي هي تي. دونك الفاريابل اكسبليكاتيف هو تي. دونك تي بار، دونك اكس بار عندي نحسبها، تي بار نكون ديجا حسبتها، وبالنسبه ل اللي هي لا بونت ديالي اللي ديجا كنحسبها هنايا. بالنسبه للكالكول راه كتعطيك نيشان لي فالور ديال هاد الحساب هذا. اي دونك في هاد لو كا خرجت بلي لا بونت كيساوي بواحد القضيه، هذا كيتسمى لا بونت وهذا كيتسمى لوردوني لوريجين. دونك لا بونت خرجت ليهم هي شحال؟ هي 987.7، وبالنسبه لوردوني ا لوريجين خرج هو 2052.8. دونك الا بغيت نكتب هنايا ليكواسيون ديال لا طوندونس ديالي، نعوض ا بلا فالور ديالها اللي هي شحال؟ هي 987.7 مضروبه في تي، وغادي نزيد عليها شحال هي لوردوني لوريجين اللي هي شحال؟ 2052.8. دونك هذه هي ليكواسيون ديال لا طوندونس. الوغ هنا قال لك باغ كونسيكون فواحد لا كيسيون، قال لك باغ كونسيكون سي ان كتساوي. دونك هنايا سي ان شنو غادي ندير؟ دونك هو قال لك كتب لي سي ان. دونك هنايا تي باش تعوضها بواحد، دونك ساهله، هادشي 987.7، والتي شنو باش تعوضها؟ ضربها في واحد، حيت هو قال لك سي ان. كون قال لي مثلا سي 8 شنو غندير؟ 987.7 مضروبه في 8، وغادي نزيد هاد لوردوني لوريجين اللي هي شحال؟ هي 2052.8. 2052.8. دابا هو في لا كيسيون قال لكم شنو هي سي ان. دونك سي ان الا شديت انايا 987.7 وضربتها في واحد وزدت عليها 2052.8، دونك كتعطيني شحال؟ هي 3040.5. وراه كاينه واحد الفونكسيون في الكالكولاتريس اللي كتعطيك نيشان، كتدخل ليها نتايا هاد ليكواسيون، كتقول لها شوفي ها لي فالور اللي غادي تعطي لتي، وهي كتعطيك نيشان لا طوندونس. اوكي دونك هادي الا بغيتو تخدمو بها حتى هي. الكيسيون اللي وراه قال لك en adoptant en retenant un schéma multiplicatif pour la série xt. Alors, donc xt, on la considère comme un modèle multiplicatif. Donc, il y a des modèles. Les modèles, il y a des. Donc, premièrement, il y a le modèle qui est additif, ou il y a le modèle qui est multiplicatif. Donc, بالنسبة للاديتيف l'écriture ديالو، دونك دابا في هذا لو كا انايا شنو كندرس الفاريابل اكس، حيتاش راه البروف يقدر يقول لك باغ اكزومبل اكس تي كتساوي ايكغيك تي كتساوي، ولكن هو في لا كيسيون شنو قال لك؟ لا كيسيون قال لك retenons un schéma multiplicatif pour la série xt. دونك لا série xt، دونك خصك تشوف انت اكس تي كتساوي ماشي ايكغيك تي كتساوي. صافي مزيان. اي دونك قلنا في الاديتيف شنو هي ليكريتور اللي كتكون عندنا؟ دونك هنا باغ اكزومبل خدام على اكس تي، دونك اكس تي اش كتساوي ليا؟ هي لا توندونس سي تي زائد لي كومبوزونت سيزونيي اس تي بلس داك الكومبوزونت الياتوار اللي هو ايبسيلون تي. صافي مزيان. في لوكا ديال الملتيبليكاتيف شنو تيكون عندي؟ تيكون عندي اكس تي اللي كيساوي لا توندونس فاياش في لي كومبوزونت سيزونيي فوا، دونك هنا كنديرو فوا زائد كومبوزونت الياتوار. صافي مزيان، اولا نسميوها شوك. دونك هنا كيكون عندي بلس هنا تيكون عندي فوا
fois plus. Donc هذا هو الاديتيف وهذا هو الملتيبليكاتيف. دونك تما عطيك اختيارات، راه باين الاختيار صحيح، هو قال لك retenons un schéma multiplicatif pour la série xt. دونك لا ريبونس كوريكت راه هي هذه. دونك xt كتساوي ct fois st plus داك لو كومبوزونت aléatoire.